سيداتي سادتي، السلام عليكم ومرحبا بكم في حلقة جديدة من سلسلة سير المقاولة الموقع دار المقاول. في الحلقة ديال اليوم غادي نطرقوا ليفالواسيون ديال لونتربريز، التقييم ديال المقاولة ديالنا. غادي نشوفوا امتى كنديروا هاد ليفالواسيون ديال الشركة ديالنا، غادي نشوفوا شنو هما لي ميثود اللي كاينين ديال ليفالواسيون افيك لي زافونتاج اي لي زانكونفينيون ديال شاك ميثود، وغادي نطرقوا شنو هما les différences entre les différentes méthodes d'évaluation أو التقييم ديال الشركة ديالنا. إذن أولا شنو هي ليفالواسيون ديال الشركة ديالنا أو التقييم ديال المقاولة ديالنا وشنو هو الهدف منها. اللي خصنا نعرفوا أن ليفالواسيون ديال الشركة كتجي بالنسبة للشركات اللي انستالي دوبي ان بون مومون، وتيكون الهدف ديالها يا إما كنبغيو نعرفوا لا فالور ديال الشركة ديالنا سوغ لو مارشي، ملي كنبغيو نقوموا بعمليه ديال لي سيسيون ديال لي بار سوسيال ولا ديال لي زاكسيون ديالنا، وملي كنبغيو ندخلوا معنا شركاء جدد. هاد العمليه ديال التقييم ديال الشركه ديالنا او ليفالواسيون ديال الشركه ديالنا مهمه، بحيث كنشوفوا لي زيفور اللي درنا في الشركه ديالنا باش طلعت لا فالور ديال لاكسيون اللي اون سوسكري انيسيالمون. الهدف من هاد ليفالواسيون هو اون ديتيرمين ان بري داشا ديال لاكسيون. كيف ما شفنا في الحلقات السابقه، نقدروا ندخلوا معنا دي زاكسيونير ولا دي زانفيستيسور جداد في لو كابيتال ديال لا سوسيتي اللي غادي يجيبوا بالاضافه للاموال ديالهم خبرات ديالهم، وباش يدخلوا معنا هاد لي زاكسيونير نقدروا نديروا سوا اون اوغمونطاسيون دو كابيتال، سوا اون فا فوندر دي تيتر ديال لا سوسيتي. Que ce soit pour l'augmentation de capital ou là pour la vente des actions de الشركة ديالنا، خاصنا نديرو تقييم باش نعرفوا لا فالور ديال الشركة ديالنا ونعرفوا شنو هي القيمة المالية ديال لاكسيون يونيتير ديال الشركة ديالنا باش غادي نبيعوها لانفيستيسور. باش تنديروا هاد ليفالواسيون ديال الشركة كاين ثلاث طرق أساسية. كاين طرق بازي سور لو باتريمون، كاين طرق بازي سور لا رونتابيليتي، وكاين طرق بازي سور دي كومباريزون. الطريقه الاولى ديال ليفالواسيون ديال الشركه او تقييم الشركه هما لي ميثود كي سون بازي سور لو باتريمون. في هذه الطريقه كنشوفوا الشركه من حيث لي زاكتيف ديالها، من حيث لي زانفيستيسمون ديالها. مثلا في شركه اللي تكون في القطاع ديال ليموبيليي تكون عندها مجموعه من الاراضي ومجموعه من المشاريع. الهدف من ليفالواسيون بازي سور لو باتريمون هي كنعطيو القيمه الحقيقيه ديال هذاك المشاريع وديال لي تيران اللي تيكونوا في لاكتيف ديال الشركه. هاد الطريقه هي مناسبه للشركات اللي عندهم دي زانفيستيسمون تري امبورطون واللي عندهم دي بلو فالو مثلا سور دي تيران. كيف ما كنعرفوا في ليموبيليي مثلا الثمن ديال لي تيران وديال لي زابارتمون وديال لي بروجي ايموبيليي دو فاسون جينيرال هو في تصاعد. يعني الا كان عندنا في لا كونطابيليتي ديالنا بان بري شريناه هذه 5 سنوات، الثمن ديالو الان غادي يتغير. اذا لا بغينا نبيعوا الشركه ديالنا ولا بغينا نبيعوا اون بارتي من الشركه ديالنا، خاصنا ناخذوا بعين الاعتبار لا فالور اكطويل ديال لي تيران ديالنا. هادشي علاش كنديروا لا ميثود بازي سور لو باتريمون اللي تكون فيها ليفالواسيون ديال لي زاكتيف. كناخذوا ان انفونتير فيزيك ديال لي زاكتيف ديال الشركه ديالنا. على سبيل المثال ناخذوا لو سيرج سوسيال، ناخذوا الاراضي ديال الشركه ديالنا، ناخذوا لي انستالاسيون تكنيك الى غير ذلك، اي اون ديتيرمين او دولا دو لا فالور كونطابل ديال هاد لي زيليمون كنشوفوا لا فالور ريال وكنشوفوا لا بلو فالو اللي نقدروا نحققوها الا بعنا هاد لي زاكتيف سور لو مارشي. لانكونفينيون ديال هاد لا ميثود انه ما كياخذش المستقبل ديال الشركه وما كياخذش الارباح ديال الشركه ديالنا. يعني كناخذوا بعين الاعتبار جوست لي زاكتيف او لي انفستيسمون ديال الشركه وتنديروا بحال لا سوسيتي elle va pas réaliser de bénéfices dans le futur. هادشي اللي تيكون في بعض الاحيان غلط وما كياخذش بعين الاعتبار لي بوسيبيليتي دو ديفلوبمون فيوتور ديال الشركه ديالنا، وبالتالي كتكون لا فالور ديالنا مينوري ونقدروا نبيعوا بثمن اللي ما كيناسبناش. هذاك الشيء علاش كاين une deuxième catégorie ديال les méthodes d'évaluation qui sont basées sur la rentabilité. في هاد les méthodes ديال la rentabilité كاين deux méthodes. كاين la méthode de capitalisation
ولا méthode d'actualisation. في la capitalisation كناخذوا بعين الاعتبار لو بينيفيس او الارباح اللي كتحقق الشركه على 5 سنوات مثلا 5 سنوات الماضيه اي تنحدوا واحد لو ريزولتا نورماتيف. مثلا تنقولوا ان الشركه في ظرف سنه كتحقق 1 مليون دو درهم ديال لو ريزولتا نت. في لا ميثود دو كابيتاليزاسيون هي اون ملتيبلي هاد لو ريزولتا نت باغ ان كوفيسيون، يعني كنبيعوا الشركه ديالنا مع الارباح المستقبليه اللي غادي تحققهم، والظرف اللي كنحدوه تيكون ما بيننا وما بين لي انفستيسور اللي غادي يشريو سواء الشركه ديالنا سواء اون بارتي من الشركه ديالنا اللي يقدر يكون 5 سنوات 10 سنوات او 15 سنه. هاد لا ميثود دو كابيتاليزاسيون ما نقدروا نستعملوها الا الا كانت لا سوسيتي في اون فاز دو ديفلوبمون اسي ماتور وكتحقق دي بينيفيس كي سون ستابل، وكذلك ما تنحقوش ولا اون نونتيسيب با دي شانجمون ماجور في لاكتيفيتي ديال الشركه ديالنا. يعني لو موديل ايكونوميك كيف ما كان في الخمس سنوات الماضيه اللي خلانا نحدوا لو ريزولتا اللي غادي نكابيتاليزيوه ما غاديش يتغير في السنوات المقبله ملي غادي نبيعوها للانفستيسور. النقطه الثانيه في لي ميثود بازي سور لا رونتابيليتي هي لاكtualisation. L'actualisation elle est basée sur les flux financiers. الا شفنا في لا كابيتاليزاسيون كناخذوا لو ريزولتا، ولو ريزولتا مع لا فالور ديال لارجون il peut varier من سنه لاخرى. الهدف من لاكtualisation ان اون انتيسيب هاد لا فارياسيون ديال لا فالور ديال لا موني. كونكريتمون شنو كنديروا؟ كناخذوا لونسومبل دي فلو فينانسيي اللي كتدخلهم الشركه ديالنا، يعني مجموع الاموال اللي كندخلوهم سواء دي فونت داكتيف ولا دي فونت ديال لو شيفر دافير اي لي زونكيسمون اللي كنديروهم، وتنحدوهم على ظرف 5 سنوات او 3 سنوات او اكثر على حسب شنو تفاهمنا مع لي زانفستيسور. سي سكون ابل لي دي سي اف لي ديسكاونتد كاش فلو، يعني سي دي كاش فلو فيتور، سي دي رونتري دارجون فيتور اللي كنديروا لهم لاكtualisation، كنجيبوهم ا دات دوجوردي باش نشوفوا شنو هي لا فالور ديالهم. والمجموع ديال هاد لي كاش فلو، هاد لي فلو بريفيزيونيل ديال لا تريزوري اكtualisé à la date d'aujourd'hui هو اللي تعطينا لا فالور ديال لونتربريز. اذا هاد لا ميثود كتاخذ بعين الاعتبار لي بريفيزيون فيتور ديال الشركه ديالنا، ولكن عندها دي ديفيكولتي، هي ان لي بريفيزيون خصهم يكونوا ريال ما يكونوش اوبتيميست. الا بغينا نبيعوا الشركه ديالنا ما خصناش نديروا دي بريفيزيون اللي يكونوا ما عندهم حتى شي علاقه بالرياليزاسيون ديال الشركه ديالنا. وكاين واحد لو بارامتر تري امبورطون اللي هو لو تو داكtualisation، وهذا لو تو داكtualisation كي بو ديفيرونسيي لا فالور اللي كنلقاو حنايا مع لا فالور اللي بغاوها لي انفستيسور، حيت كيدخل في لو كالكول ديال لاكtualisation ديال لي فلو فيتور. كذلك هاد لا ميثود elle prend pas en compte les actifs existants ديال الشركه. هذاك الشيء علاش كاين دي ميثود ميكست ولا دي ميثود هيبريد اللي كياخذوا l'approche patrimoniale ou كياخذوا l'approche basée sur la rentabilité ou تيكومبينيو هاد لي دو ميثود pour avoir une valeur réelle ديال الشركه ديالنا. الطريقه الثالثه pour évaluer الشركه ديالنا هي la méthode des comparables ولا كيتسموا لي ميثود انالوجيك. هاد لي ميثود انالوجيك elles sont basées sur la comparaison. تنقارنوا الشركه ديالنا مع الشركات اللي كاينين في السوق، وهذه المقارنه كتكون سهله الا كانوا الشركات بحال الشركه ديالنا كاينين في البورصه ديال القيم، بحيث يكون عندنا مجموعه من لي زانديكاتور فينانسيي اللي تيخليونا اون اناليز لا رونتابيليتي ديال الشركه ديالنا بارابور او كونكورون ديالها اللي كاينين في لا بورصه، ou on détermine des ratios ou là des multiples boursiers اللي on les applique à l'activité ديالنا باش on détermine sa valeur en fonction du marché. الا ما كانش الشركات بحال الشركه ديالنا في لا بورصه ديال كازابلانكا نقدروا نشوفوا دي كومبارابل ترانزاكسيونيل، يعني نشوفوا دي ترانزاكسيون اللي كانوا فيهم بيع شركات بحال الشركه ديالنا وناخذوا هذاك لي راسيو ديالهم ولي مولتيبل ترانزاكسيونيل نابليكيوهم على لاكتيفيتي ديالنا باش تكون عندنا اون فالور بروش دو مارشي. هاد لا ميثود اللي تري امبورطونت
si on la combine مع les autres méthodes باش l'investisseur يعرف أنه le prix qu'il va payer في الشركة ديالنا قريب من le prix ديال les transactions sur le marché وقريب من les sociétés cotées sur la bourse de Casablanca. L'inconvénient ديال هذه la méthode هي إلا ما كانش عندنا des comparables في la bourse de Casablanca وما كانش عندنا accès à des données transactionnelles sur le marché ما يكونش عندنا des données suffisantes pour faire la comparaison. بخلاصة شفنا أن l'évaluation de l'entreprise ديالنا مهمة ملي كنبغيو ندخلوا معنا دي انفستيسور ولا ملي كنبغيو نبيعوا المشروع ديالنا وكذلك ملي كنبغيو في فترة من الفترات نعرفوا شحال ساوية الشركة ديالنا. قلنا أن l'évaluation هي l'étape préliminaire pour déterminer un prix de négociation مع les investisseurs ديالنا. وشفنا أن كاين 3 catégories ديال les méthodes d'évaluation. Quelles les méthodes patrimoniales qui sont basées sur les actifs de la société, sur les investissements de la société, اللي كنديروا فيهم des plus-values باش نعرفوا القيمة الحقيقية باش نبيعوهم ماشي القيمة باش سجلناهم في la comptabilité au moment de l'achat. وقلنا أن هذه la méthode parmi les inconvénients ديالها أنها ما كتاخذش les prévisions futures ديال الشركة ديالنا. شفنا la deuxième méthode هي la méthode basée sur la rentabilité. وقلنا ان كاين soit des méthodes de capitalisation مثلا ناخذوا le produit le résultat ديالنا qu'on multiplie par des multiples باش يعطينا une capitalisation ou un montant ديال d'évaluation ديال الشركه ديالنا. وشفنا la deuxième méthode ديال l'actualisation هي les cash flow futures هي les rentrées ديال l'argent الموارد الماليه اللي غادي ندخلوا مستقبليا اللي كنديروا لهم l'actualisation à la date d'aujourd'hui باش نعرفوا شحال ساويه الشركه ديالنا. L'inconvénient de la méthode basée sur la rentabilité هي basée sur des projections futures اللي يقدروا يكونوا ماشي حقيقيين basée sur un taux d'actualisation اللي يقدر يكون فيه un peu de biais وما يخليناش on détermine la valeur de façon exacte. وكذلك كتنسى toute la partie patrimoniale et les actifs ديال la société. لذلك كاينين des méthodes qui combinent les deux, la méthode patrimoniale ou la méthode de rentabilité. وشفنا la troisième méthode هي la méthode par analogie يعني المقاربة ديال المقارنة ديال الشركة ديالنا مع شركات مماثلة وفي هذا الإطار نقدروا نقارنوها بشركات موجودة على البورصة ديال كازابلانكا ونقدروا نقارنوها مع دي ترانزاكسيون سيميلير اللي داروا في لو مارشي. لي بوين فيبل ديال هذه الميثود هي دي فوا اون با لي دوني que ce soit au niveau de la bourse ou là au niveau des transactions sur le marché pour déterminer la valeur. باش نعرفوا شنو هي la méthode à utiliser خاصنا نعرفوا شنو بغينا من هاد لا ترانزاكسيون ديالنا. واش الشركه ديالنا عندها دي زاكتيف و ان با دو بوتنسيال فيوتور في النهايه ديال الانفستيسمون ديالها واش ما عندهاش دي زاكتيف وعندها ان بوتنسيال انورم في هذه الحاله on utilise la rentabilité. ولكن من الأحسن أن la méthode d'évaluation elle combine les 3 méthodes. يعني elle prend en compte le patrimoine ديال الشركة, elle prend en compte la rentabilité future ديال الشركة حيت on vend un portefeuille client, on vend des adresses, on vend des contacts. Donc on doit prendre en considération la rentabilité future des الشركة. ومني on détermine la valeur, نشوفوا par rapport au marché, par rapport à la bourse de Casablanca, par rapport à des transactions similaires, où le prix déterminé par la méthode d'évaluation, il est cohérent avec le marché. Dans cet état, غادي يكون تفاهمنا مع l'investisseur et on a fixé un prix de vente اللي كيرضي الطرفين ويمكن la transaction تمر بسلام. وصلنا النهاية ديال الحلقة ديال اليوم اللي طرقنا فيها ليفالواسيون ديال الشركة, تقييم الشركة ديالنا. كنتمناو نكونوا جاوبنا على التساؤلات ديالكم وقربناكم من لي نوسيون اسونسييل ديال ليفالواسيون دونتربريز. الا كان عندكم تساؤلات اضافيه تقدروا تطرحوهم على الموقع ديال دار المقاول, كما يمكن لكم تجاوبوا على الكويز الخاص بالحلقه. تنشكركم على التتبع ديالكم والى اللقاء.